إلهي، بين الوجود أراك، ليس بحواسي ولا أي عقل يدرك مدى. إنه حس روحاني ينبث في الوقت ويسكت في كل خطى. تعظيمي لك بالفعل الذي يقول لك وبك الله، يسبح لك أوضاعي المصير بيداك سواء، ولكن ليس سواء في التقاء الجزاء. رضاك للمؤمن الذي سعى له وأتى الآخرة لقاه، وغضبك للذي فعل الفحشاء برضاه. إلهي، غدا سيمضي الدهر بي ويأتي موعد الملتقى. إلهي، ومن غيرك يمحل الذنب وأنا مثقلة الخطى؟ هل غيرك رحمي بعبد جهل ذنب مرتضى؟ هل غيرك منزل الذل للكافرين والطغاة؟ إلهي، ومن غيرك يسبح له سائر الكون وما الكون إلا ذرة في مجرى الفضاء؟ إلهي، ليس بعد لفظك شيء إلا أن يكون مصيره الفلاح.